حدوتة ديدي النهاردة فيها غابة مليانة شجر وطيور وفراشات وحيوانات كتير جميلة قوي. كان عايش في الغابة دي فيل لطيف اسمه زوزو. زوزو كان طيب قوي قوي، بس كان عنده مشكلة صغيرة. صوته كان عالي ومزعج قوي، لدرجة إنه كل ما يجي يتكلم أو يضحك الحيوانات اللي في الغابة الجميلة دي كلها بتتخض وبتجري تستخبى. وفي يوم من الأيام وصلت للغابة عصفورة جديدة اسمها توتو. كانت بتطير وفي طريقها سمعت صوت ضحكة الفيل زوزو. وقفت وقالت لنفسها: ياه، ايه الصوت الجامد قوي ده؟ أكيد الصوت ده بتاع حد مهم. طارت العصفورة توتو وقعدت تدور على المكان اللي جاي منه الصوت، لحد ما وصلت عند الفيل زوزو وقالت له: ازيك يا عملاق، انت بقى اللي صوتك بيهز الغابة كلها؟ ضحك زوزو وقال لها: انا اسف قوي، مش قصدي خوفك او اضايقك، بس انا صوتي كده عالي ومخيف من يوم ما اتولدت. بصت له العصفورة توتو وهي بتضحك ومبسوطة وقالت له: طيب أنا عندي فكرة تحفة تخلي كل حيوانات الغابة تحبك وتحب صوتك ده بدل ما تخاف منه. قال لها الفيل زوزو: بجد فكرة تخلي حيوانات الغابة كلها تحبني؟ قوليلي بسرعة عليها. قالت له توتو كلها حماس: احنا نعمل فرقة موسيقية، انت بصوتك القوي العجيب وأنا بغناية الجميل، ونخلي بقية الحيوانات في الغابة معانا يعزفوا في الفرقة. الفيل زوزو اتبسط قوي وتحمس وقال: أنا موافق جدا جدا، يلا نبدأ حالا. وفعلا راحوا زوزو وتوتو يتكلموا مع حيوانات الغابة ويقولوا لهم الفكرة. الأرنب بيبو جاب الطبلة، والقرد مشمش جاب الجيتار، والسنجاب جاب معاه الشيكرز بتاعته. وبدأت الحيوانات كلها تتدرب كل يوم، زوزو يعمل نغمة قوية بصوته، وتوتو تغني وبقية الفرقة بتعزف، وحيوانات الغابة كلها بترقص وبتضحك بعد ما كانوا بيخافوا من صوت الفيل زوزو. وفي يوم قرروا يعملوا حفلة كبيرة وعزموا فيها كل الحيوانات، وفضلوا يغنوا ويرقصوا ويشكروا الفيل زوزو والعصفورة توتو على الحفلة الجميلة دي. ومن يومها والفيل زوزو بقى نجم الغابة، وصوته ما بقاش مزعج خالص، بقى أجمل صوت في الغابة كلها. وبكده خلصت حدوتة ديدي النهاردة. ايه رأيكم حبايبي في الحدوتة؟ عملوا لايك وشير الفيديو مع صحابكم وسبسكرايب للتشانل. بحبكم قوي قوي. باي.